ветками. Быть хочу лишь с тобой, от секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь, в дальние дали с собой. Моя заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. العصابة خطفوا ماريسا وأرتيمي عم يعتني بزليخة. جولي خان ليخلص من الشاهد الوحيد اتهم المنجم بجريمة القتل اللي هو عملها، بس المنجم قدر يهرب من القصر. يورمالاي وهو عم يدور على حبيبته وصل لمكان إقامة السفير، بس مصطفى بيقنع حارس الحدود إنه المرة اللي ماتت على الطريق هي مرت ابنه. يورمالاي وجولي خان راحوا ليشوفوا الجثة ويتأكدوا من القصة، بس للأسف القبر بيطلع فاضي. أنا هون اللي بقرر. زليخة وينها؟ عمل لك وينها؟ جاوبني يلا. إذا بتجيبوا سيرة اللي صار رح أوصكن. ادفنوه فوراً. حركوا. وهي كمان خلصت. خلص متنتها مزبوط. عملت وهلا خير. أكيد ما بقى تفرط. يسلم ايديك. ما أكلت؟ ولا قربت على الأكل. ما عم ترضى تذوق شي. رح تموت إذا بتضلها هيك. مو هي الصبية يلي مريضة عنا؟ احكولي شو قصتها؟ هي صبية صغيرة وكتير حلوة، بس روحها مجروحة من زوجها، وجرح الروح بيوجع أكتر من جرح الجسم. إذا بتسمح لي من بعد إذنك، أنا بحكي معها، يعني بجوز أقدر أقنعها تاكلها شي لقمة. حاول بيترو، أنت إنسان طيب، يمكن تقدر تروقها بطريقتك. رح أروح. لسه لهلأ ما بين. لو كنت بعرفه كنت جبتلك إياه. طيب الشخص اللي جابني ما رجع؟ إيه، إذا هو جابك لهون فأكيد رح يرجع ليطمن عليكي. بس مين هالشخص؟ هو لازم يوصل لي رسالة من زوجي، من جولي خان. كيف؟ جولي خان؟ استني بس دقيقة. ما بعرف، كأني سامع هالاسم. خليني جرب اتذكر. شو شغلته زوجك؟ هو ابنه للسفير التركي. ايه لكن اكيد رح يبعت لك شي. بس بتعرفي شو؟ انت ضروري هلأ تاكلي. الغدا راح عليكي وصار وقت العشاء.
ما فيني عم تلعي نفسي. شو قلتي؟ انتي حامل بطفل ما؟ لا شبك زعلتي؟ لا تبكي بترجاكي. الطفل فرحة الحياة، فرحة مو دموع أبداً. وإذا أبوه بطل يحبني وما عاد لازمه هذا الطفل مني. لا غلط، الرب بعده. هي هدية كبيرة من ربك، معقول ترفضي هيك هدية؟ وحرام عليكي تقتليه. يمكن زوجك بيوم يرجع ويكون هذا الطفل سبب رجعته لإلك ويخليه يندم. شو ذنبه هالطفل يموت قبل ما يجي على الحياة؟ شكراً كتير لإلك. ماشي. بتعرفي شو يا حلوة؟ ماني قدران شوفك مقهورة هيك. رح الاقي لك اللي اسمه غوليخان ورح اجيبه لعندك. شكراً كتير. ليكا استلمها. شو اللي عامله؟ لك شو مساوي فيها؟ أنا فهمتك من البداية، تتعامل معها بحرص وتدللها، لك هي أميرة يا غبي ما بيصير. ايه بس تعبتني. وإذا يعني تعبتك خدوها وحمموها، بدي إياها ظابطة على الآخر، بدي أرجع أشوفها عم تلمع مثل الألماسة، ما بدي ولا غلطة. تأمر أكيم بربيش. اسمعني بس اسمعني. بلا صوت. هلا نيل بيكون وصل واكل وعبى بطنه على الاخر وتركنا نحن ميتين من الجوع. صاير عم يتأمر علينا، لك ما عاد فينا نحكي معه ولا كلمة. أخذها للبنت بسرعة، ما خلانا نقضي معها وقت. نيالك أنت صح لك تقرب منها. بلا قربت بس ما قدرت أعمل شيء. بس على فكرة هو عم يشتغل لك لمصلحتنا. إيه معك حق. لو قربنا عليها كانوا قتلونا لأننا دافعين كتير عليها. مثل ما عم قل لك، مشان هيك ما خلانا نقرب عليها. يا شباب ليه جثة مشلوفة هون بين الشجر؟ شو؟ تعالوا شوفوا. جثة. تعالوا شوفوا. بس أكيد بيكونوا سرقوها منا. مزبوط، هالطريق معروف والناس مليانة. مو مشكلة، ما نحن أصلا شغلتنا قطاعين طرق، بنقبل بكل شيء بنلاقيه. إيه. خود لك خلينا نتقاسمهم مع بعض. شباب شكلهم محرزين ها؟ شوف البوط مرتب. ايه والكنزة أحسن من اللي لابسها. وهي وين بدك تروح فيها؟ بنبيعها بالبازار فورا. كمان ممكن. شباب ما بعرف شو صار لي. هالصبي شكله مرضان. لساته لك ولد بحياتهم وشايف ميت بيكون خاف وتحجج بالمرض. ليك لك هالموضوع ما رح نقول عنه لهني. ماشي. المفروض كل شيء بنلاقيه على الطريق إلنا. موافق. بفلوخة. ايه كيف صرت؟ ماشي حالي. مبين. قلت لك مرعوب. ها إيكيم بروكلوفيتش، وأخيرا رجعت. أنا مثل العادة جبت لكم لحمة وسلامي. ها مينكا خاما انزلوا خدوا الأغراض. إيكيم بروكلوفيتش ليش عذبت حالك وإجيت؟ كنت أنا أجيت لعندك. ولا يهمك، أساساً أنا جاي لعندك. ما حدا سأل عني؟ ما حدا سأل، لو حدا سأل كنت بعتت وراك فوراً. وكيف ليديا إيفانيفنا؟ ما رجعوا؟ بلا جايين شوي وبيوصلوا. تفضل على البيت، تفضل.
ها وهي وصلنا. ايه هاد هو الفندق تبعنا. شكرا لأنك كنتي لطيفة ووصلتينا على البيت. تكرم عينك، أصلاً أنا أخرتكم، ضاع الوقت ونحن عم نصلح العرباية. بالعكس منيح كنا معك بهالمغامرة. أنا بحياتي ما عشت هيك تجربة. ليديا، بس شو رح تعملي إذا رجعت عطلت العرباية بطريق البيت؟ شو رأيك تضلي عنا الليلة؟ ونحن عنا مصلح شاطر بيصلح لك ياها وبيتأكد إنه ما تعطل. خليكي هون والصبح بتروحي. عن جد ما بعرف، حاسستها مو ظابطة. نحينا شرف استضافتك ومنجهز لك أحسن غرفة عنا كمان. رح تكوني مرتاحة بوجودك عنا هون. انتو قنعتوني، يعني مو مستعجلة على الرجعة بالمرة بصراحة. شكراً لأنك قبلتي. كتير طيب الشاي. نقى منك ياخته ومعه ورد طبيعي للضيوف المهمين. شايك ياخته وحلو من مرمانسك، هاي شغلات الناس الأغنياء. بخصوص موضوعنا، اسمعني وركز باللي رح أقوله. ما بدي أفرض حالي على حدا، يعني بتعرف ماني صغير. لا يا أكيم بروكلوفيتش، معقول أنت حباب وبوثق فيك وما بلاقي أحسن منك. معك حق، بس ليدي أفانيفنا ما شايفتني، يعني ما بتعرف، يمكن عشقاني شب حليوة صغير. لا عشقانة ولا شي، أنا بنتي كتير واعية وما بتخبي علي شي. ماما كأنه أكيم بروكلوفيتش هون. ايه مزبوط. شو بو هاد ملزق عنا؟ عنده شغل مع أبوكي. خلينا نفوت لجوا ترتاحي شوي وبعرفك على زوجي. يعني نحن ما قلنا زمان شارين الفندق وهلأ عم نظبط أموره. بس كل شي رح تحتاجيه أكيد رح تلاقيه هون. صدقني أنا متأكد قلبها مو مشغول بشي غير العيلة والبيت. وبعدين برجع بقول لك ما رح لاقي أحسن منك. طيب لكان هات إيدك لنتفق. معقول بدك تزوجني لهاد؟ ليديا، ست أولغا حبيبتي أنا راجعة ما بطول. ليديا ما بيصير تتصرفي هيك. الصبايا المحترمين ما بيعملوا عملتك. كيف بتعملوا هيك بدون حتى ما تاخدوا رأيي؟ هي صلاة أرتيمي جابت نتيجة، بس أنت بدك تهربي. شو بدي أعمل هلأ؟ كيف بدي أشرح للضيف تصرفاتك؟ رضياني عن الجوازة؟ أنا آخرتي آخذ لحام ماما. ليش قليلي من شو بيشكي؟ كمان أبوكي مانو أمير، بس سيد أكيم معه مصاري. وأكيد أبي ناسبه السعر. ليش أنا قطعت لحمة لتبيعوني برخيص؟ ليديا، ليديا حبيبتي، اسمعي، مو غلط إنك تفكري بالموضوع وما تاخدي قرار بسرعة. ما رح أتزوجه ليديا. بموت وما باخده. ليديا افتحولي افتحولي، عم تسمعوني؟ افتحولي الباب. وليه؟ شبك عم بتصرخي؟ خرسي روحي حطن. المي السخنة مثل ما طلبتي من شان راحتك. ولك شبك بشو صافن؟ ممنوع تطلع عليها. شو عملت؟ مو أنا انأمرت تضل عيني عليها كل الوقت؟ عم بتناقشني يا ولد؟ لك عم امزح معك شبك. هاي أكل قدامك، كلي بسرعة. بدي أتحمم بالأول، أنا حاسة حالي معفنة. بالعكس بتجنني. شو بكون واقفين؟ روحوا يلا، عملكم بدي يتحمم. أنت فعلا وقحة، مين ماسكك؟ إذا بدك يعني ألمع مثل ما قال لك معلمك، خذ هالزبالة واطلعوا لبرا. نفذ كلام معلمك يا حيط، خذوا واطلعوا لبرا. ليش واقف ولا؟ اطلع قدامي.
на ветру черемуха колышется, распуская лепестки свои. За рекой знакомый голос слышится, да поют всю ночку соловьи. За рекой знакомый голос слышится, да поют всю ночку соловьи. طلعوا لهنيك يا نسوان، لازم نوقف. وقف، خلونا ننزل. تعالوا انزلوا معي. انتبهي لا توقعي. شو وضعه، عايش؟ ايه، جسمه لساته دافي. نحن أكيد لازم نساعده، بلكي بعيش. بس أنا ما فيني أخذه لعندي، عندي 7 أولاد بتعرفي. وأنا زوجي فورا رح يقلعني، بفكرني جايبة عشيقي على البيت. خدي أنت كلافيديا. أنا باخده. هيك البيت فاضي، رح جيب شي نشيله فيه. يلا ساعديني لمدة. يلا على مهلك. أيوة. ايه هيك. ارفعوه. يلا. شو حلوة؟ عجبتك؟ هاي شو كان اسمك؟ كلوب؟ يلا افتح الباب. لشو؟ خذ الطش تبع المي الوسخة. هالشي ممنوع. سمعت انه الناس بيقولوا لك كلوب، بس اسمك شو هو؟ ايه، من الطفولة مشوا علي كلوب كلوب كلوب. طيب شو رأيك تفوت تقعد معي؟ لأنه مل كتير وما في حدا أحكي معه. وشو بستفيد إذا بس حكيت معك؟ لا مو بس هيك، رح خليك تعانقني كلوب. تعال لعندي، تعال هون، تعال. طمني رح يطيب أكيد، وبس ترجع له صحته حيكون سند إلك بحياتك. ايه، بيساعدك بالمطحنة أو بشغلات تانية. انت وياها بلا قلة أدب. أنا وفية لزوجي، يعني على الأقل أتأكد إنه خلص مات. أنا مستحيل أرفض هيك شاب، بس زوجي عايش لسه. يا وقحات، ما في ببالكم إلا هالشغلات، لك هذا من عمر ابني. ايه مزبوط، من الواضح انه راحت علينا. أنا لسه ما راحت علي. ليكي أنت عزميني لعندك واتركي الشغلة علي، أنت ما دخلك. خلونا نروح. كلوب كلوب قوم، كلوب قوم، وين البنت؟ كلوب كلوب
كلوب بدي موتك. شباب تعالوا لهون بسرعة لعندي، يلا تحركوا. البنت اللي كانت هون قتلت كلوب وهربت، بدكم تجيبوها. الواطي روحوا انتم من هنيك وانت تعا معي، يلا بسرعة. وقفي وقفي يا واطي، امسكها. لك خلص. ساعدوني يا ناس، ساعدوني. راسي امسكها منيح، احمل. امشي. انت قتلتي رفينا يا واطي، اربطوها. بتعرفي انه كلوب رفينا يا حقيرة، ونحن مستحيل نسامحك. كيف قدرتي تقتلي؟ لك شو بدك تساوي؟ رح تشنقها؟ انت عندك رأي تاني يعني؟ هي وحدة واطية ولازم تموت بأسرع وقت. لا مالي ضدكم، خلونا نشنقها ونخلص منها. ايه لكان يلا بسرعة. يا واطين خناقة وخلصنا منها. وقف انت وياه، وقفوا. شو عم بتساووا؟ شيل الحبل عنا، شيل الحبل عن رقبتها بسرعة، فكها. انتوا جنيتوا؟ لك انا رح اعلقكم بدالها، تستاهلوا الموت. تعال خد. يسلم ايديكي. للأسف زوجي شخص قروي وما بيقدر الرقة والنعومة، لهيك شايف إنه الزلمة اللحام ممكن يكون مناسب كعريس لبنته. هو لحام؟ هي هيك بتقول عنه، لحام. بقلها لك عيب يا بنتي، اسمه تاجر، وهو طيوب، يعني مانو سيء بنوب معنا. على فكرة عنده بيت كبير، وهي المفروض تفكر أكتر. المهم يكون الحب موجود، أما أي شيء تاني أبداً ما مهم. بجوز أنت كنتي شخص محظوظ بحياته وقدرتي تعرفي شو هو الحب، بس نحن لا. ايه كان عندي حب بيوم، بس ماني محظوظة. تفضلي ست أولغا. هي يا صبية، استنى يا صبية، شو اللي وصلك لهون؟ ها؟ ما بصير صبية مثلك تكون بالطريق لحالها، هلا بصير معك شيء مو منيح. خليني ساعدك. انت لوين رايحة؟ على البلد؟ لا. لكن لوين؟ أنا ما رح أتركك لحالك هون. أنا ما رح روح لمكان،
كأنك تعبانة شوي. طيب يلا امشي، أنا بوديك. امشي يلا، امشي لعند الحصان. لا تخافي من شي، يلا. خايفة شي؟ لا. لا تخافي، تمسكي مني. يلا رح نمشي. يلا. تعرضت للخيانة من شخص بحياتي ما توقعت يخونني. لهيك يا صديقي كون منتبه أكثر من قبل. هلأ اكتب كلام عن ابني. هو ما صار له زمان فاقد مرته يلي بيحبها. لهالسبب هو بحاجة كتير للراحة والاهتمام فيه. تفضل. مصطفى بيك ابن حضرتك رجع. شو؟ يلا بسرعة خليه يجي لعندي. حاضر. روح بعدين بنرجع منكمل. تحت أمركم. هلأ بدكم تفهموني شو اللي عم بيصير هون. كانوا رح يقتلوني. شو بدكم مني؟ هلأ فهموني ليش حابسيني. روقي، بدك تروقي شوي. حلوة. عطية البقجة. هدول ثياب جديدة وغالية بتلبسيهم بكرة. دفعت حقهم غالي؟ هدول على حساب الشر اللي دفع. لك عم تبيع وتشتري فيني؟ تفو. اتركها يا نيل، اتركها. رح دفعوا حق هالبزقة. لقيتوا شي؟ شو وضع قدم بيك؟ أبي هو حاول إنه يقتلني، فأنا دافعت عن حالي. قام قتلته، وحتى معي دليل. ليك هذا الخنجر سرقوا منك اليوم. ما عم صدق. مو قدران استوعب هالحكي. هو كان أقرب إنسان إلي وكان صديقي ويوجهني بكل شيء. مو معقول. شو من شام ماريسا؟ نحن لقينا قبر محفور، قبر زليخة، وهو أكد لنا إنه مو قبر ماريسا. تعرف شغلة؟ بعد كل شي صار معنا هون بآخر فترة، الأحسن إنك تروح بسرعة على تركيا. على تركيا؟ ايه قوري شو عملت؟ خلص بقى خليني نام، هلا صار دورك انت. نيل بيقتلنا اثنيناتنا، قالنا ممنوع تناموا.
ليك؟ معقول ينصبوا علينا بمصرياتنا؟ لا ما بتوقع. شوف هداك الشاب التركي قال انه ما راح يبخل علينا بشي مقابل هي البنت. عم بيقولوا شاب تركي، معقول يكون قلتان؟ بس كأنه اللي طلب منا نخطفها ما راح يبعت المصاري فورا. بيبعتهم، لا تاكل هم. اسمع بافلوخة، تتذكر لما لقينا هداك الغريب مقتول؟ شو؟ في شيء أنا ما قدرت أفهمه وقتها أنت سلمتني إياه مشان فتش إيش جابه، وما طالبت بحصتك بعدين. بالعادة بتخانقنا على الفرنك، شو صار هالمرة؟ لك يا أخي ما كان في وقت مناسب بسبب البنت. أكيد أنا عم فكر بالمصاري بس هي لهتنا. شيوكا لك زمان ما جيت، وين كنت مختفي يا رجل؟ كان عندي شغل لو تعرف شغلنا الجديد عم نقضيها ركض وراها. لو ما وصلت بالوقت المناسب كانوا شنقوها وراحت علينا المصاري. هذا شو؟ المصاري تبع البنت؟ ايه شلون لكان؟ رطلين مصاري بكل كيس. هذا أكل وبكفينا. سرقنا محل واحد من التجار، أكلنا لانفجرنا وجبت لكم معي. يعني عادي تتركونا نحن نموت من الجوع؟ ما عدت أثق فيكن أبدا، تصرفاتكن غريبة. دميان وانت كمان مو مقصر، ما بدي اياكم تيجوا على الشغل إذا ما كنت هون. مفهوم حكي؟ شيوكا من هلأ هو المسؤول. شيوكا؟ وليش هو بقى؟ بتحب فهمك؟ لا وصلت. امشي. يلا زبطوا الأكياس. ايه وين الخادم تبعك؟ ليش لهلأ ما اجا؟ بجوز اتأخر لأنه الطريق مو سهل. فهمني شو الموضوع؟ انت ليش متعلق بهالحارسة لهالدرجة هي لازم تجيب لي الصبي يلي رح يصير حاكم هالعالم، هيك قالت النبوءة. بس هو كان قاصد زليخة ما هيك؟ لا، قاصد الحارسة. ام ابني هي رح تكون الحارسة، هيك قالوا النجوم. وحتى لو كانوا عم يكذبوا نحن ما فينا نسأل حدا. نتأكد. أنا كنت أدرس عند المنجم وتعلمت منه. بكرة بشوف الأوراق كلها. مين على الباب؟ هاد أنا أرتيمي، عم أزعجك شي؟ لا ما جايني نوم، تفضل. شو اللي صاير معك؟ جاي لآخد بركتك. روح صلي وادعي لحالك يا ابني، هيك أحسن. ناوي تروح لبعيد؟ سيرجيف باساد، هيك ناوي. هذا عمل كبير وعظيم. وهلأ شو؟ حتخليني روح؟ رح يكون صعب علي، بس بما انه قررت تيسر. معناتها أنا رح أطلع مع شروق الشمس. طيب شوف الصبية ودعها مشان ما تزعل، هي كتير تعلقت فيك. ماشي أكيد رح أفوت وودعها. لكن روح ارتاح هلا لأنه بدك تمشي بكير. تصبح على خير. تصبح على خير.
زليخة، زليخة، زليخة. شو؟ اجا؟ هاد انت بيترو؟ شو صار؟ لقيته لجولي خان؟ لا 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 لا، اسمعيني، هو ما اجا، بس أنا رايح لعنده، وأكيد رح أحكي له كل شي عنك، بس لو فيي أعرف العنوان مشان ما خربط بالقصر تبعكن. هو مو بالقصر، يمكن يكون بالسكن الصيفي، أو بجوز يكون هون بكونستانتينافا. إذا كان بالسكن الصيفي أنا بعرف لاقيه، بس المشكلة الطريق لهنيك قاسي. بعرف الطريق صعب لهنيك، بس أكيد رح توصل. اسمعي، شو رأيك تعطيني أي غرض من أغراضك مشان يصدقني، بس لأنه أكيد ما رح يرضى يستقبلني. حلو، هي هديته إلي. ماشي، منيح، بشوفك، ادعي لي اوصل بسلامة. كيف يعني ما لقيتوها لماريسا؟ كل اللي دواره بلا فايدة، ما ضل مكان وما دورت فيه. شو يعني دوارة بلا فايدة؟ ما فهمت. المعنى واضح كتير، هي أكيد هربت مع ألتان. كيف مع ألتان؟ ليش مو يورملاي؟ يورملاي كان لازم يقوصه، بس هو ما عمله، تركه لهالواطي. طلع بيشتغل لصالح الأتراك. هذا الحكي ما بيتصدق. أنا شفته بعيني، كان مع الأتراك ولابس لبسهم كمان. ضيع شرف العسكر. هو بيعشقها لماريسا. شوفي هذا الحب لوين وصلوا. ليك وصلنا هذا الفندق تبعنا. ايه منيح، لكن حوصلك لعند الباب واطمن. هذا المكان كان بزمانه خان قديم، بس عم نغيره من جوا ومن برا ليصير فندق مرتب، وعن قريب رح نعلق لافتة عليها اسمه. وكل ما سافرت فيك تجي لعنا. أنا ما عندي وقت ومو بحاجة. طيب خليك اليوم، نحن منقدم فطور ظريف، فطورنا طيب. عليك رح أقول لك شي ليديا، على هذا الفندق تبعكم ما اجت شي صبية لابسة مثل اللبس اللي لابسه أنا وفي معها شاب؟ مع شاب؟ فيك تقولي شكله غريب عنا وطويل شوي. هو الحقيقة كان عنا هيك ناس من زمان؟ لا، وقالوا إنه رح يرجعوا عن قريب لهون. عن جد؟ إيه. قلتي لي إنه رح تقدمي لي فطور؟ إيه. ماشي، أنا وافقت. مرحبا يا جماعة. بابا هاد يورملاي جيورجيفيتش، هو بده يبات هون ورح نقدم له فطور وعشاء. ايه تفضل اعود. بتشكركن. أعطيني إياه أنا بودي. ليديا نحن لازم نحكي. بابا مو هلأ لو سمحت. تفضل يورملاي، اقعد وارتاح. شو بتحب نعشيك؟ لا ما في داعي. ما بيصير. طيب أنا بعرف شو حضر لك، اقعد ارتاح وأنا راجعة. شبه ليديا يا ترى؟ ليش هيك مبسوطة؟ حضرتك انتبهتي؟ مبينة كتير مبسوطة.
شو يلي عم بيصير؟ هاد حارس عادي. شوفي يا داريا، أنا بعرف حراس الحدود ناس ظراف وهن صادقين. انت هيك بتشوفي؟ ايه بصراحة هيك بشوفه. شوفي بنتك كيف مبسوطة ومبتسمة. ايه. أنا بعتذر منكم. ماما ممكن تجي لهون شوي؟ ست أولغا عن إذنك شوي. تفضلي. تفضل. يسلم. صحة وهنا. ايه ليديا؟ بدي أعرفكم على بعض. هاي أمي داريا ألكسيفنا، وهاد يورمالاي جيورجيفيتش. داريا ألكسيفنا. رح تطول هون؟ القصة إنه أنا كنت عم دور على شخصين مضيعهم من فترة منيحة، ومثل ما خبرتني الآنسة ليديا إيفانيفنا قالت إنهم هن رح يرجعوا عن قريب لعندكم لهون، وأنا ضروري إني التقي فيهم. صح، هن وعدونا يجوا عن قريب. يعني يومين 3، يمكن أقل. حضرتك يعني فيك تستنى عنا. أهلا وسهلا فيك. تفضل ارتاح. ليديا اهتمي بالضيف. ايه أكيد. تفضل ارتاح. هات وراه. سمعت؟ هي نايمة. شكلهم جردين.